السلام عليكم، السلام عليكم شباب، رجعت وياكم حلقة جديدة وفيديو جديد. او فيديو اليوم راح نبني، عفوا، مدينات في ماينكرافت اللي هي من سلسلة صغيرة كرافت اكيد، اللي هي راح نبني يعني مدينة مثل عالية مثل هاي شباب. هذا الحجم الصغير، اما الحجم الوسط هذا راح يكون هذا شباب، هذا شباب. واما الحجم الكبير راح يكون اكبر بحد من هذا وهذا. قبل لا نبدأ بالمقطع حط لايك واشترك بالقناة وفعل الجرس. راح نبني مثل بيوت بسيطة. يلا شباب نبدأ بالبناء، بس بالبداية خلنا ننام. ورجعنا وياكم شباب اللي راح نبني. يلا بسم الله راح نبني البيوت، بسم الله. طبعا شباب فكرت قلت شنشر، قلت ليش ما ابني مدينة فوق يعني هذا الحجم الصغير، ان شاء الله نسوي لكم الحجم الكبير. اوكي شباب هسه نسوي اسف مو كله، هذا شارع مثلا فوق. عن شباب الإعلان والله كرهني شباب. فهسه نكمل. لا شباب مو هيجي، هسه نسويكم. شباب راح تكون شوية عالية المدينة الصغيرة كلها. اوكي نسوي. اوكي هسه قاعد نسوي شباب. طبعا وكتبوا لي رايكم بالتعليقات شلون هالفكرة. مرة الثانية سوى حجم الكبير شباب، لا الوسط. اوكي صار حلو. نسويها الأخيرة حلو. هسه صار عندنا يلا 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 حلو حلو صار. ماكو استسلام شباب، قلت لكم ما استسلم من السلسلة الصغيرة كرافت. هسه حلو كمان حبة هذا، لا يلا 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 حلو شباب. بس هذا هنا حتى نسوي بيتك أمامه. حط الباب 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 هنا. بنسوي الحلقة الرابعة شباب. اوكي حلو. هذا حطه هيجي ما جعل الباب، فنكسر هذا الباب. هسه صار عدد شباب. اوكي حلو. حلو. Okay, yes. شباب هسه يد وصل 5، بعد ل10. أتمنى تكتبون بالتعليقات نسوي الحلقة الرابعة ولا لا، انت بكيفكم. Okay، هذا كيف حلو. يلا صار. Okay، صار. Yes شباب صار. يلا ما يخالف. حلو. يا شباب عادي، وانا همات نسوي بيت هو مثل الفندق، حنسويه طوابق شباب. اي شباب فندق راح نسوي. Okay، هسه الطابق الثاني، الطابق الاول نكمله ونجهزه، نبلش بالطابق الثاني. هيك يعني مدينة احنا قاعد نبني. Okay حلو صار. حلو. بعد صح. حلو. Okay. Yes. Okay. يلا ما بقى شباب بس هذا. يلا كملي. Okay صار حلو. لا كمل ما عليك. Yes صارت. لا شباب طبعا على طار كاس العالم حضرتها للقرعة. اي شباب سويتها، هي كملت اصلا. Okay هسه صارت 9 ثواني. يلا خلينا نكمل عاد الطابق حتى يصير لل10 ننهي المقطع. عشان okay صار. لا نفس الشي. Okay يلا شباب طبعا انا كملت القرعة. يلا شباب نروح ننهي المقطع يم البيت. لهنا وصلنا نهاية الفيديو، اتمنى عجبكم، حطوا like، اشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس. طبعا شباب ان شاء الله ننشر لكم الحلقة الرابعة. اي شباب ونسويها اللي هي هاي اصغر مدينة. عالية في ماينكرافت، وبراها الوسط وبراها اكبر. ان شاء الله اسوي لكم. bye bye، حطوا like واشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس. bye bye شباب.